تجلس، باش تجلس، باش تجلس. تلقيني معاك، تلقيني معاك، غادي ندير. بسم الله. اهي حنان. السلام عليكم خوتي وخواتاتي، كدرتوا لاباس عليكم؟ مزيانين؟ نتمنى ان شاء الله كلكم تكونوا بخير وعلى خير وفي صحة جيدة يا ربي. وكما كتشوفوا انا شهيتكم في الكريميسات بالصحة والراحة. هذا وقت الكرموس دابا، تبارك الله الخير موجود، كلشي طايب. ها هي اخلاص كتاكل الكريميسات، وانتم على واحد المنيضه رائع الطبيعة. هانتم حدا الماء. شفتوا على مناظر الهواء والماء والطبيعة. هانتوما درنا واحد الكليسه هنايا، درنا واحد القويطين. ايوا هانتوما هاد الصباح الزينة رحلنا وجينا. هانتوما قشنا، جايبين معانا خضرتنا، كوكوت. كوكوت ضروري فيما مشينا الكوكوت. هانتوما واحد البطيطيخه نديروها في الماء حتى هي تبرد. ايوا عاد نعاودو نعومو نبردو شوية. هانتوما الناس هنا كيصبنوا المانط، دابا الصيف ضروري الناس كتصبن المانطات. النواحي ديال القصر الكبير. اغسل الطاحه وتغسل معايا. زعما مهمة شنو زعما؟ عارفه نهبط ولكن كنبغيش نهبط. صافي. عارفه نهبط. هبط. غادي ماشي حلوة يا خلاص. مع السلامة. ماشي حلوة الطيالة. تاخذ لك حلوة. اللهم الحمد يا ولدي الحمد لله. هانتوما اللحيمات هنايا نطيبوهم. عاودي مع حبسي حبسي البصيله. حبسي. عندنا البصيله هنا والربيع العطريه والزيت. ودابا نديرو هاد التقله. هانتوما الغدا في الطبيعة اليوم. بول انا غادي في l'autoroute انا. يا ودي شلا حكايات. وسرعوا. خلاص كرا عندنا الباص، ساعة الباص خسر. صور اخلص، صور اخلص، قول له هيا عبد الرحمن. سمعي يما. انسانة وشي عيونه. غني ماشي شطح، حنا قلنا لك غني. يلا اخرى ديك ديال واجهني. عاوني الماء، عاوني الماء. ديك ديال واجهني واجهني. فين انت البطيخه؟ ها؟ غسلتيها؟ انا تلاك تلاك. اجيو اجيو تعوموا. هيا خلاص كتعوم. خودي. طاح مسكينه. لا ما ترشش عليا، تزقلي التليفون. كونا. يلا خصيها خصيها. وخصي البطيخه. هات خصي البطيخه. يلا فركيها. اليوم البحر. البحر. شوف شوف انا بقيت كنخاف من ياك. والله ما بقاتش كتخاف. انا خوتي. هانتوما عرفتوا على منظر زوين الصراحة. شو الماء صافي كيبان الحجر. شتو على ما شحال صافي وبارد. هاد الماء كيجي ديال الماء السد المحلو. نشرنا الحويجات. نطيح. واحد الشويجرات ديال الرمان، على واحد الرمانه عامرة بالرمان. قرب لكم لبانت. فيها الرمان واعر. هنا واحد الجو مزيون وواحد البرودة، برودة زوينة الصراحة. اخلاص بنتي بغات مسكينه تعوم جا الماء بارد صراحة، بارد بزاف. باقي الصباح دابا. ملي كنا جايين في الطريق شرينا الكرموس اللي صورت معاكم، هذيك الشليوله دايرة 20 درهم. ها انتم هنا الربيع، هذيك الدوار الفوق كاين الناس ساكنين هنايا في الدوار الفوق. ايوا انتم معانا كما يدوز النهار ديالنا نشاركوه معكم ان شاء الله. المتتبعات ديالي اليوم جاني الجوع، جبرتونا يلاه كلينا وجا الغدا غزال ما شهيتكم فيه، ودابا جينا نديرو كسكروت. صراحة ما فيناش الجوع بزاف عليها، كتلقاو هنايا واحد جوج بويضات وكيكه وحريشه جبناها معنا في الصباح، واحد البرد داسي ما شهيتكم فيه. الرصايه للياتي وصافي قطع الله يدير الخير.